السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نكملوا الشرح ديال لوغمو لا بوطا مي غبيد احمد الصفريوي. وصلنا دابا لو شابيتر 2. ديجا درت فيديوهات سابقه شرحت فيهم هذا لو شابيتر، ودابا غادي نكملوا الشرح ديالو. الناس اللي ما شافتش الفيديوهات السابقه كنقول لكم دخلوا لاشين شوفوهم باش تتبعوا معنا الشرح ديال هذه الروايه هذه صفحه بصفحه. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس وتطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد. نبداو على بركه الله ديالهم. Des sauts entrechoqués clicotèrent dans le patio. Quelques stoles d'auquet carquebouf le marah d'il dar chouefa. La chouefa se levait la première. Chouefa n'a d'être il loula hanhar heda. Et c'était tant mieux. Aucun ketchven mziena. Les ombres de la nuit s'attardaient encore à cette heure autour de la fontaine et du puits. Et quelques barquettes de lame fait s'aidi qui en la fontaine fait qu'il n'a fora ou fait qu'il bir li qui en le marah d'il dar chouefa. Dans les lieux des anciens, yani f toilettes, et dans l'immense débarras où chaque locataire à tour de rôle procédait à sa toilette, قال لك في بيت الخزين اللي كل وحدة ساكنة في هالدار شوافة، يعني فاطمة بزيوية ولا الزبيدة ورحمة والشوافة كل وحدة عندها النوبة أنها تنظف هاد البيت ديال الخزين. الشوافة connaissait les paroles efficaces qui rendaient ses ombres inoffensives. قال لك الشوافة عارفة ولا حافظة دوك الكلمات للجمل اللي كيرجعوا هاد الظلام هذا، يرجعوا الظلام يعني ماشي قاتل وماشي مخي. شاك جودي سواغ كل خميس في العشية، البويلي دي زاغومات يعني كتشعل المجمر وكتطلق البخور، اسبيجي لي كوان دو لي كترش القناص ديال دار الشوافة بالحليب، ودو ودوغيفونت ولا كترشهم بواحد الما اللي هو معطراه بشي عشوب ولا الله أعلم اش دايرة فيه. prononcer de langue incontention ou que tu peux dire une des كلمات المهم هي اللي عارفاهم. une porte claque واحد الباب دق. زينب ولا تخبط. زينب لا في دو رحمه. زينب بنت رحمه سمي اجند وبدات كتغوت وبدات كتدمر كتنقر. sa mère la gratifia d'une gifle sonore. ماماها صرفقتها واحد صرفيقه زعما تتسمعات. اي لا نوايا سو ان فلو دانجور وبركت عليها بالسبان يعني من ورا ما صرفقاتها بدات كتعير. اش قالت ليها؟ عطاو النهج. قالت ليها في العمر ديالك ناتيو با اونت دو موايي طولي بريسكو شاك نو. قالت ليها واش ما كتمرقيش انك تبقاي تفزقي الفراش ديالك كل ليله. جو دوفغي تو لاشي دون زون ايطابل. قالت ليها انت واقيلا خصني نحطك في شي زريبه ولا يعني شي اسطبل. او ليو دو تو بريباري شاك سوار طون ماتلا في بلاصه ما كل ليله نبقى نوجد لك الفراش ديالك. لا شوافا لانتيرومبي. شوافا تا هي دخلت. كوتا ماتيني سوا اوغوز رحمه. قالت ليها نهارك مبروك رحمه. كوتا جورني سوا اون سولايي لالا. قالت ليها زعما الله يضوي نهارك ولا يسعد صباحك لالا. لالا زعما هي الشوافة. كومون تو سونتو سو ماتان. قالت ليها الشوافة كيفاش صبحتي؟ جاوباتها رحمة جو روميرسي لو سينيور كنحمد سيد ربي. Il m'a infligé une terrible punition le jour où il m'a donné cette pisseuse de mauvaise augure. قالت لي نحمد الله ونشكره واخا ربي عاقبني نهار عطاني في واحد النهار عطاني هاد الدريه هادي اللي كتفزق الفريش واللي ما كتسمعش الهضره يعني داوي على زينب. جو لو روميرسي بور سي دون انومبرابل. كنحمد الله زعما على كاع العطيات ديالو. Je le remercie dans la joie comme dans l'affliction. Quand je crois Allah, quand je me dois le farah, ou ta. Soit de toi tout sujet de chagrin, que tu essaies de te garder de toute chose qui va te faire pleurer ou qui va te faire sentir triste. Prends patience, que tu sois patient. Cet enfant guérira cette drie, cette zame, cette fille, cette radie. Tu ne vas pas te faire le frère. Elle sera ta consolation dans ce monde de misère. Radie, tu es le wind, tu es le fad, le alam, cette albaïs. Dieu t'entend, Lalla. قالت لي يسمع منك ربي يا لالا. Qu'il réponde sans mesure ses bénédictions sur toi, sur ce que tu sens cher. قالت لي زعما الله يحقق لك كل ما تمنيتي يا لالا زعما الشوافة وهذه انت وكل واحد عزيز لك. مامي غومي دون سون لي ماما تزعزعت في الفلاش ديالها يعني تحركات. لالا زبيدة تحركات كانت ناعسة واني تحركات. توسا كحبات سوبيغا تنهدات. فيني باغ سو ميتخ سور سون سيون. واخيرا قدرت انها زعما تجلس على ركابي ديالها. ال سو لوفا وقفات اي اوفغي لا فونيتخ وحلات الشرج. لا لوميير مي كلابوسا لي زيو. الضو زعما بحال صرفقني في العينين ديالي اي مو في مال وضرني في عيني. حنا عارفين انه اي واحد فاق بالناس ملي كيقيس عيني كتجي فيهم الشمس ما كيقدرش يحلهم. جونطوندي سوفغيغ لي فولي دو فاطمه بزيويه. سمعت داك الفدريش الشرجم ديال فاطمه بزيويه حتى هو تحل. ديك فاطمه بزيويه هي اللي ساكنه في ليطاج معاهم في دار الشوافه.
d'une voix ensommeillée. Quelque part, sort les ouvriers ma mère déroula son chapelet de salutations d'usage qu'elle adressait chaque matin à sa voisine d'en face. Maman, peut-être de que l'adresse d'elle ou discours d'elle ou le disque qui est goulou le moutard qui est goulou d'aimer que la soir le dit le jarre qui est en face mais elle est Fatma Bzioia. Celle-ci lui souhaita une heureuse journée avec les formules habituelles. Ou cette sidi hadi, cette Fatma Bzioia t'a dit que tu m'en allais un jour saïd, بنفس الجمل المعتاد. يعني ديك تقول لك كي دايره لاباس الاخرى كتقول لها بخير الحمد لله وكيبقاو نفس الهضره اللي كيقولوا كل صباح وكي نيكوتي لي بروبو دو لوتر حتى وحده ما كتسمع الهضره ديال الاخرى كل بجوج داوين دقه وحده شاكان غي سيتي سون بونيمون سور ان اير مونوتون سون ار دي سون انتوزيازم قال كل وحده كتقول داك الديسك اللي حافظه ديال كل صباح بواحد الطريقه اللي مله وبدون حماس Elle posait des questions mais connaissait d'avance les réponses. Elle qui طرحوا على بعضياتهم اسئله وهما عارفين الاجابه ديالها بحال كي دايره الاخرى كتقول لها لاباس. Depuis 3 ans تقريبا هذه 3 سنين que nous habitons ensemble وحنا ساكنين مع بعضياتنا. Elle avait répété les mêmes phrases chaque matin كيبقاو يعاودوا نفس الجمل كل صباح. Parfois elle modifie un mot بعض المرات كيزيدوا شي كلمه على هذاك الديسك اللي حافظين كل نهار. Faisait allusion à quelques récents événements, mais de telles circonstances étaient fort rares. Et بعض مرات كيزيدوا شي كلمه اللي كتكون معلقه في شي حدث يلا واقع تما في الدرب ولا في دار الشوافه ولكن هادشي كيكون نادر. Invariablement ma mère demandait ma mère قالت comment te sens-tu ce matin كيف صبحتي هاد الصباح هذا ta tête ne te fait-elle pas trop souffrir راسك ما ضركش بزاف طومي اتيل ايتي بيزيبل الناس ديالك زعما كان مريح ما كان ما ضرك والو الكونكليو في الاخر كتكمل كتختم لا سونتي اي شوز كابيتال قالت لها الصحه هي راس المال ماسور اختي rien ne peut la remplacer حتى حاجه ما تقدر تجي في البلاصه ديال الصحه سو جور لا ال اجوتي هذا النهار هذا ما ضافت واحد الجمله مون غارسون ني با بيان اوجوردي ولدي ماشي مزيان اليوم يعني على سيدي محمد Dieu éloigne de toi et de ceux qui te sont chers le mal. Là, il va être maintenant comme une nes les azels, que le haja khayba. Il crève les yeux à ceux qui nous envient ou il trouve l'aïnin d'il duk nes li hasdina. La voix de la chouafa monte à du rez-de-chaussée, sort d'il chouafa tla men sifli. Lille zoubida, kouta matine soit bini, et lille zoubida nhark mbrok. Dieu éloigne de toi tout motif de peine et te conserve toi et les tiens en excellente santé. قالت لي الله يبعد منك كل حاجه كتحزن وتحافظك وتحفظ كاع الناس اللي عزاز عليك وتخلي لك صحيحتك ماما ريبوندي ماما جاوبات زعما الشوافه كوطا جورني سوا ليمينوز اي بلان دو بينيديكسيون قالت لي الله ينور صباحك ويبارك صباحك كومون تو سونتو سو ماتا باش كتحسي هذا الصباح هذا Dieu veillera sur ton bonheur et sur celui de tous ceux qui te sont proches. قالت لي زعما الله يخلي لك السعاده ديالك ويفرحك انت والكاع اللي قراب لك La chouafa enchaîne, la chouafa douée. Ne t'inquiète pas pour ton fils. Les amis de Dieu veillent sur sa santé. Il a des protecteurs dans le monde visible et dans le monde invisible. Je sais qu'il est chéri des puissances bénéfiques. Quand il sera homme, قالت لي مني غادي يولي زعما راجل, il sera un sabre parmi les sabres, غيولي سيف من بين السيوف, un guerrier invulnérable, غادي يولي واحد القوي زعما واحد صحيح من بين هاد الاقوياء هادو اللي كاينين, une riche omiel recherchée par sa saveur et son parfum, غيولي بحال العش ديال النحل اللي كيقلبوا عليه الناس باش ياخذوا شي ياخذوا العسل وتكون الريحه ديالو زعما زوينه لالا دي ما مير توت رموي ماما قالت لالا لالا اللي هي كنزه قالت ليها وهي متحمسه لو ميل اي لو بور كول دو طابوش قالت ليها العسل والزبده هو اللي كيتقطر من الفم ديالك اي لودور دو بارادي بارفوم طون الين قالت ليها والريحه ديال الجنه خارجه من كل نفسك تنفسي اي ما مير اكستاكتيك لي زيو او سيال اجوتا ماما هزات عينيها للسما وقالت Seigneur qui m'écoute du haut des cieux, c'est d'arbi li katsmani men fouq samawat dialek, réponds tes trésors inépuisables au toi maître de tous les trésors sur cette femme de bien. Arbi n'am ala had sidi hadi nta l'ilah dialna, n'am ala had sidi bil kunouz dialek ou bil khayrat dialek.
qu'elle soit vénérée comme elle le mérite dans ce monde ou t'achoud d'akchi li katsahak fad l'alam hada et qu'elle bénéfice de tes largesses dans l'autre ou t'omni zama t'moutou d'akchi t'ani t'aïch wahad l'hayat liya bekhir. Que sa vie soit couronnée par l'accomplissement du pèlerinage au lieu qui ne sont chers ou c'est derbi zama khali l'hayat diyal t'ouj ou l'tkhtem bel l'dzour l'maqam diyal zama t'mchi l'hajj. À nous tes esclaves auxquels tu as révélé la vérité par l'intermédiaire de ton prophète, le salut soit sur lui, sur ses compagnons et ses proches, le salut et la paix. Qu'est-ce que nous avons dit les gens qui ont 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 dit هو والصحابة ديالو والأهل ديالو آمين يعني سألوا بحال سألة الدعاء قالت لي آمين أو ديو دو لونيفيرس يا رب العالمين آمين ريبوندير أنيكو توت لي فام كلشي لي فام اللي ساكنين في دار شوافة حتى هما قالوا آمين بوندون سو سيريمونيال فهاد زعما بحال هاد الاحتفال هذا جو ميتي لوفي نط أنايا إيمي جلابة ولبست الجلابة ديالي mes oreilles bourdonnaient un peu ودني ديالي باقي فيهم داك الزنزين ديال الصداع mais je ne me sentis nullement plus fatiguée que d'habitude وليني ما حسيتش براسي عيان كيف العاده. La perspective de rester à la maison toute la journée loin du frère et de sa baguette de connaissance m'a rendu tout heureux. قالك انني ما نمشيش للمسيد ونبقى في الدار وما نتلاقاش مع ديك العصا ديال الفقيه اللي كيضربنا بها وداك الشيء خلاني انني نحس سعيد. Nous étions mercredi le jour suivant était ordinairement jour de congé. قالك حنا اليوم في الاربعاء وغدا الخميس حنا كونجي ما كنمشيوش للمسي. Et le vendredi l'école n'ouvrait qu'après la prière de midi on a الجمعه ما كيحل المسي حتى من ورا الصلاه تاع الجمعه. J'avais devant moi deux jours et demi قدامي يومين ونص نهار. يعني يومين ونص دو جور اي دومي ا فيفر كوم ان بريس يعني يومين ونص غنعيش بحال الامير. ما مير ميدا افير مي زابلوسيون اي سافيرا ما معاوناتني نتوضا ونغسل وداكشي دون لو ريدوي كي لوي سيرفي دو كويزين فداك البلاصه الصغيره اللي دايره حتى هي كوزينه اكتيفي سون فو زعما ماما شعلات العافيه زعما باش يوجدوا الفطور. Toute la maison retentissait du bruit des soufflets. كلشي الدار كتسمعهم كيديروا داك الصوت ديال الروا بس يعني كلشي كيشعل في المجمر باش يوجد الفطور ديالو. Il faisait un éclatant soleil. صافي الشمس زعما برقات وبانت سطعات الشمس. Bientôt la table fut mise. ماما وجدات الطابله ديال الفطور. Il y avait des œufs frits à l'huile d'olive. كاين البيض اللي مقلي في زيت العود. Et du pain frais. وكاين الخبز باقي طري. Nous nous mîmes à manger. بدينا ناكلو. علال وهذا شخصيه بانت لينا جديده. حنا ديجا عارفينها واني اول مره تبان في لوغومو في هذا لو شابيتر. علال لو ماري دو فاطمه بزيويه. علال راجل فاطمه بزيويه جاردينيي دو سون ايطا يعني خدام جاردينيي في اونطوندغ سافوا ا لونطخي دو لا ميزون سمعنا الصوت ديالو في الدخله ديال الدار. اشنو قال نياتيل بيرسون واش ما كاين حتى شي حد بوي جو باسي واش نطلع راح ما غيبوندي. دابا هما بكري ما كيحشموا ما كيقدروش يدخلوا حيت هو دابا ساكنين في الدوزيام ايطاج يعني غيدوز من البروميير ايطاج خاصو ضروري يدير الصوت على يعني تكون شي وحده كاينه شي مرا والشوافة ولا رحمة ولا لالا زويدة شي وحدة من غير مرتو كاينة في المراح ولا في الدروج خاصو يدير الحس باش إلا كانوا يحيدو عاد يدوز هو يمشي لدارو المحل ديالو يعني البيت ديالو في دوزيام ايطاج. جاوبات رحمة قالت لي إن يا بيرسون باسكو قالت لي ما كاين حتى شي وحدة طلع يعني خافي تصادح مع شي وحدة داكشي علاش قال بحال هكا. سون با اوتونتي دون ليسكالي بدينا كنسمعو الخطوات ديالو كاينين في الدروج. نو فينيسون دو مونجي كون سا فام اونطخان دون نوطخ شومبغ ملي كملنا الماكله دخلت عندنا مرتو البيت اللي هي فاطمه بزيويه. إل توني اون اسييت دو فيونس و غوبوزي دو بيني سفنج وهز معاها واحد الطبسيل ديال البديع اللي فيه واحد جوج ديال السفنجات. جونيتي بارتيكوليغمون فريون اللي زعما انا كيعجبوني بزاف و كيشهيوني ناكلو. Ma mère se leva pour recevoir la visiteuse. Ma mère n'a pas été salée mais elle est zéro. Elle est Fatma Bziouia. Le visage inouï. Ma mère m'a dit que elle est déjà de Fatma Bziouia. Elle est déjà ma bouche. Ma bouche pincée. Elle est déjà fumée.
عوجات فما شي واحد ما حملتيش راه كتبان عليك راك ما حملتيش. ال دي بيتالي فورمول كي اكزيج لا بوليتيس اون دو تيل اوكازيون. بدات كتقول ليها زعما الكلمات وداك الجمل ديال الترحيب اللي كيكونوا في بحال هاد المناسبات، شي حاجه تجيب لك شي حاجه انك تذوق منها وتاكل يعني كتشكري. يعني حتى هي بدات كتقول لهم هاد العبارات هادو، يعني حتى لاله زبده بدات كتقول هاد العبارات لفاطمه بزيويه. فاطمه بوكو تيتو ديرونجي، قالت لها علاش فاطمه برزتي راسك، علاش زعما كلفتي على راسك. جو نو بو اكسبتي، ما نقبلش زعما جو سفنجات اللي جيتي ليا. نو زافون، قالت لها راه عندنا لونج ديو نحمد الله ونشكروه اون بلومون دو كوا نو غاساسي، عندنا داكشي اللي غادي يشبعنا دو بيني صافي. زعما قالت لها هادشي لينا جوج سفنجات سي بوكو طخور بزاف. بار ديو جو نو بوي اكسبتي، قالت لها زعما بحال كنحلف لك بالله راه ما غاديش نقبل منك. قالت ليها راه انا واخا تحلفي عليا وداكشي راه ما غاديش نقبل منك هادشي اللي جيتي لينا. نوتخ فوازين ايسيا دو فانكرو سيت ريزيستونس، هاد الجاره ديالنا حاولت انها زعما تشوف كيما كنقولوا تهدئ لاله زبيده وتحيد لي هاد المقاومه ديال الرفض ديالها. يعني لاله زبيده رفضات تاخذ هادشي اللي جابت فاطمه بزيويه، فاطمه بزيويه كتحاول انها تقنع. ال بروني لا مان دو مامي، خدات الايد ديال ماما اي بروتيستي افيك شالور، ودارتها بواحد الحماس وبواحد الحراره. تو نو بو با مو فير ان تيل افرون، يمكنش لك دير ليا بحال هكا. يعني خدات الايد تاع لاله زبده وحطات لي الطبسيل اللي فيه جوج سفنجات في ايديا وقالت لي يمكنش لك دير ليا بحال هكا. دون اسيدي محمد، قالت لي هاك يعطي هاد جوج سفنجات لسيدي محمد كالله لويدو لا سونتي، ربي زعما غادي يشافي. تو نو بو با ريفوزي، يمكنش لك ترفضي سي بو دو شوز، هادشي زعما غير شي حاجه قليله اللي عطيتك. Enfin ma mère remercia, اخيرا ماما شكرات هاد فاطمه بزيويه على هادشي اللي جابت لينا. Dieu te comblera de ses bienfaits et te fera goûter des nourritures du paradis qu'il réserve à ses élus. قالت لي زعما الله يطعمك من الجنه وداكشي، المهم بقات كتشكر فيها على هادشي اللي جابت ليهم. Dieu ouvrira pour nous toutes les portes de ses trésors، اللي يحل لنا البيبان كاملين ديال النعم والخيرات ديال صدر. فاطمه على رجوان غاسون ماري، فاطمه مشات درجات البيت ديالها باش تلحق بالزوج ديالها اللي هو علال لو جارديني. اي ما مير بوسا دو مون كوتي لاسييت افيك لي دو بيني، وماما حطات لي الطبسيل اللي فيه جوج سفنجات بالجوار ديالي. مونج لي توا كي لي زام موديتي، قالت ليه كلهم انت اللي عزيز عليك زعما السفنج. مون استوما نو سيبورت با لي بيني، قالت لي زعما المعده ديالي ما كتسمعش لي انني ولا ما كتصبرش على هاد السفنج هذا، يعني كيضرها في كرشه ولا ما نعرف، المهم حيت فيه الزيت. جو مو ريغالي، غادي نوقفوا هنايا نستناو الفيديو الماجي اللي غادي نكملوا فيه الشرح ديال هاد لو شابيتر، ما بقاش لنا بزاف، بقى لنا هاد البارتي هادي، وغادي نعطيكم واحد لو دوفوار ثاني ديروه وحنا ساينين لو شابيتر 2. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وديروا جيم وتخليو لي شي كومونتير للتشجيع فقط، وبالتوفيق للجميع.